أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم. الله يفتح عليك يا شيخ محمد، يا سلام. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم. أيوة كده يا سيدي، ما شاء الله ما شاء الله. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم
الله الله الله. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم الله الله يفتح عليك. والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. يا سلام يا سلام. الله اللهم اجعلنا منهم. والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم. يا سلام. الله الله يا قرآن ما شاء الله. الله يفتح عليك يا شيخ محمد. الله الله الله. والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم. الله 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 يفتح عليك. انت بقى تاني بقى. الله جميل ما شاء الله. والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم. يا سلام يا سيدي يا رايق. الله يفتح عليك. يا سلام يا سلام يا سلام. الله والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم. اللهم اجعلنا منهم يا رب. والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم. ايوه يا دي. الله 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 الله. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. الله والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل. الله يزيدك ما شاء الله. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض. أولئك لهم اللعنة ولهم سوء
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. يا سلام، اللهم ابسط لنا في أرزاقنا يا رب. وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. نعم متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. اللهم صل وسلم على سيدنا قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. نعم. اللهم اهدنا. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. الله لا إله إلا الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. لا إله إلا الله. لا إله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. الله يفتح عليك يا مولانا ما شاء الله.